احنا كنا عايزين ندي فرصة لكل الناس، اي حد عايز يقول لأمه كل سنة وانتي طيبة، عايز يعبر عن اللي جواه لأمه يقول لها. وفي الحقيقة لما كتبت على الفيسبوك وقلت اللي عايز يقول ده يبعت فيديو ويبعت صورة مامته، فرحت قوي لأنه ناس كتير عملت كده وناس كتير دعت لي، فكنت مبسوطة بدعوتكم قوي. يا رب النهاردة أكون قدرت أعمل لكم حاجة من اللي كان نفسكم فيها، وسامحوني لو كنت قصرت في أي حاجة. كل سنة وحضراتكم طيبين، هروح نشوف الفيديو وأشوفكم بكرة على خير إن شاء الله. كان نفسي انجح قوي علشانك، انا متأكد ان الله هيرحمك. انت طيبة ماما حبيبتي، وعقبال كده سنين كتير معانا في سعادة. دايما بحب اقول لك بمناسبة عيد الام ان انا بحبك جدا، وربنا يخليكي لينا ولاخواتي والبابا، وانت بركة البيت والله، ومن غيرك البيت ده ما يسواش حاجة. بحب اشكرك جدا على وقفك جنبي في كل حاجة في حياتي. بحبك جدا، وبشكر قناة النهار وبرنامج بكرة أحلى الإعلامية لمياء فهمي، إن ادتنا الفرصة الحلوة دي إن احنا نشكر أمهاتنا جميعا، وشكرا جزيلا لكم. كل سنة وأنت طيبة أن ربنا يخليكي لينا. كل سنة وأنت طيبة يا فوفا، وربنا يخليكي لينا وما يحرمناش منك أبدا، ويديك الصحة وطولة العمر. ماما يا حبيبة قلبي، كل سنة وحضرتك طيبة يا ست الكل. يا رب المفاجأة دي تكون هتسعد قلبك يا حبيبة قلبي. كل سنة وكل أمهات مصر الحلوين بخير وبصحة وسلامة. شكرا يا لمياء على المفاجأة الجميلة اللي هتسعدي بيها قلب أمي، يا أحلى أم في الدنيا. كل سنة وانتي طيبة يا ماما، ربنا يخليكي ليا يا رب وما يحرمنيش منك أبدا، ويديك الصحة والعافية يا رب وطولة العمر. انتي امي وحبيبتي وحته من قلبي، بحبك قوي يا ماما. كل سنه وانتي طيبه يا رب. كل سنه وانتي طيبه يا مامتي يا حبيبتي، ربنا يخليكي لينا وما نتحرمش منك ابدا يا رب، انتي وبابا. وعيد امي سعيد. كل سنه وانتي طيبه يا ماما، ربنا يخليكي لينا يا احلى ام في الدنيا. امي حبيبتي، كل سنه وانتي طيبه، وحشتيني جدا، ربنا يرحمك يا رب. عيدك احلى في الجنه ان شاء الله. كان نفسي تكوني معايا في يوم زي ده، بس انتي في مكان احلى واحسن. ربنا يرحمك يا رب حبيبتي، وكل سنه وانتي طيبه، ودايما على طول في بالي، بدعيلك في كل لحظه حبيبتي. ربنا يرحمك يا رب، كل سنه وانتي طيبه. انتي توحشتينا قوي قوي يا نانا، وكل سنه انتي في الجنه. شكرا استاذه رانيا على الفكره الجميله دي. كل سنة وأمي طيبة، أمي حبيبتي، كل سنة وكل أم طيبة، كل سنة وتيتا طيبة، كل سنة وجدتي طيبة، كل سنة وكل أم مصرية بخير وسعادة، كل سنة وحياتك طيبة. أنا عاملة الفيديو ده علشان أقول لأمي كل سنة وأنتي طيبة يا حبيبتي يا مامتي، أحلى حاجة في الدنيا، ربنا يخليكي ليا يا رب، ودايما يا رب مهنيانا وسعدانا بوجودك في البيت، وسندانا ومحفزانا واقفة في ظهري، ويا رب تفضلي دايما قوتي ومصدر سعادتي في الدنيا ديت. ربنا يخليكي ليا يا رب، كل سنة وأنتي طيبة، كل سنة وأنتي أحلى حاجة في الدنيا، كل سنة وأنتي جنبنا وفي ظهرنا. كل سنة وأنتي طيبة يا ماما، بحبك أوي. كل سنة وحضرتك طيبة يا ماما بمناسبة عيد الأم، ويا رب تبقي معانا كل سنة كده معانا يا رب، ونفرح بيكي. هابي ماذرز داي. هابي ماذرز داي يا ماما، وبحبك وربنا يخليكي ليا. كل سنة وانتي طيبة يا ماما، بنحبك قوي، بحبك قوي قوي قوي، وكل سنة وانتي طيبة يا مامتي، وفايدك نغني ونضرب لك سلام. كل سنة وحضرتك طيبة يا ماما، عيد سعيد عليكي، ربنا يخليكي لنا. كل سنة وحضرتك طيبة حبيبتي. انت طيب يا سيدي، أمرك ايه؟ ميرسي جدا. كل سنة وحضرتك طيبة حبيبتي. انت طيب. عيد أم سعيد عليكم جميعا، كل سنة وكلكم طيبين، وعيد أم سعيد عليكي يا أمي يا حبيبتي، ربنا يخليكي. كل سنة وانتي طيبة يا ماما. كل سنة وحضرتك طيبة يا أحلى أمي. كل سنة طيبة يا مامي. أول يوم جنبي في مدرستي، بالليل بيصحى.
جوه هدومي وقبل تقومي وجنبي في نومي وفي حراستي امي. انا ربتنا ست الكل بموت فيكي بوجودك تضحك دنيتي لو بوست ايديكي. ربنا يحميكي خليكي يبارك فيكي. هابي ماذرز داي. كل سنة وانت طيبة والصحة والسعادة دايما يا رب. عايز اقولك بجد ربيتينا الحمد لله كويس تربية كويسة واحنا متشكرين جدا ليكي، متشكرين جدا على تعبك طول السنين دي كلها. وحشيني قوي، ربنا يديكي الصحة يا رب ويخليكي لينا. كل سنة وانت طيبة يا امي، ربنا يخليكي ليا وما يحرمنيش منك ابدا. من غيرك ما كنتش هقدر اكمل مشواري، ربنا ما يحرمنا منك ابدا. ماما حبيبتي كل سنة وانت مصدر سعادتنا بوجودك في حياتنا. كل سنة وانت طيبة، احبك يا امي. سنة وانت طيبة يا مامي، وعيد سعيد عليكي وربنا يخليكي ليا. سنة وانت طيبة بحبك قوي يا بابا.